مده ما حطيت لكم حتى شي فيديو في يوتيوب. شنو هو السبب؟ ها السبب، تقبلت في وحده من احسن جامعات كاينين في شينوا. ملي كندوي على شينوا كندوي على اقوى دولة كاينه في العالم. ودابا غادي نعاود لكم القصة كيفاش تقبلت فيها، حيت صراحة وقعت لي معجزه. هو بلغ لي البارد. مرحبا والف مرحبا. عرفت راسي بلا راني ندير ال défaut، صافي صافي صافي، غبرت عليكم بزاف، ولكن غبرت على العام، غبرت على العمر. المهم كما سمعت في ال intro ديال الفيديو بلا داكشي. دابا غادي نعاود لكم l'histoire كاملة من الاول حتى الاخر. غادي نعاود لكم كيفاش داز لي العام اللي فات، واخا نتوما كاملين راكم شفتوا كيفاش داز عندي، حيت راني بلبلته لاقصى درجه. ماشي بالحرام، غير بالحلال. حكنا، نشطنا، قرينا، سافرنا، المهم كلشي. انا باغي نجاوب على ال question ديال بلال: كي جاك العام الاول année préparatoire؟ وشنو استفدتي منه؟ واش ندمتي درتي ديك الخطوة ولا غير بديتي نيشان تخصص؟ المهم يا سيدي مولاي، العام الاول اللغة داز عندي شي حاجة اللي vraiment واعرة. علاش؟ دابا انا كنت déjà كنت في الباك نيشان شينوا، وانت في ديك الوقيته في الباك كتكون déjà ضارب واحد التمارين اللي ما يمكنش، التمارين اللي ما يمكنش، واحد stress وامتحان physique الحماق تا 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 تا. ممكن تجي عند اللغة كترتاح، ديك التمارين اللي كتضربها كترتاح فيها، ماشي كترتاح زعما ما كدير والو، mais كتشوف امور اللي vraiment عاجبينك تما كتطبقهم. دابا اني في الباك كنت جلست مع راسي وقلت: بلال، شنو التخصص زعما اللي تبغي زعما تقرا انت après ال bac؟ وانا déjà عندي واحد الميول للتجارة، وعيتي كلها تقريبا في التجاره، يعني كابر اني في entourage ديال التجارة يا سيدي مولاي. وانا نعرف بلي التجارة ماشي حاجة اللي ما كتقراش، يعني خصك تبراتيكيها باش تتعلم ليها. انا هكا كنت كنشوف، يعني كنقول بلا ما خصكش تقرا التجاره، انت déjà راك تجاري، يعني ما عندك ما دير زعما تقرا التجاره. قلت غادي نقرا computer science. علاش؟ حيت كتسمعوا بلي ال AI هو التطور والحماق والمستقبل وداكشي كامل داكشي كامل داكشي كامل. تينا قلت: بلال، شوف، غتقرا computer science باش انت داك ال AI développer مع داكشي التجارة نتاعك والعباد وتفرقع من الفوق. هكا كيفاش كنت كنفكر. ايوا سيدي، حتى جات وقيته ديال الدفاع وداكشي كامل، كان خاصني تكون عندي anglais اللي مزيان. في ديك الوقيته كنت باغي نخرج من المغرب، باغي باقصى درجه نخرج من المغرب باش ما كان. ايوا صافي، من ما لقيتش راسي عندي l'anglais مزيانه وندير هاد le choix ديال année préparatoire، واصلا حتى توجيه كانوا نصحوني ب année préparatoire. ايوا صافي درتو. المهم بالبنا وداز عام واعر صراحه، تعلمنا فيه شينويه، تعلمنا ثقافات جداد، سافرنا فيه. كيكون عندك الوقت اللي تكتشف راسك، هذه اهم حاجة فيشي كامل. ماشي question ديال اللغه، ماشي question ديال الثقافة وداكشي، bien sûr هادو مهمين، ولكن اهم حاجة كتبان لي انايا هي الوقيته كتجلس مع راسك وكتسمع لراسك. قول par exemple بديت نيشان في التخصص directement، كنت غادي تونجاجا في واحد 4 سنين نيشان في واحد الجامعة وبقى تماك 4 سنين، يعني ما عنديش رجعه. ولكن كدير année préparatoire كترجع للور، كتفكر مزيان شنو هو التخصص اللي غادي تقراه، وين université تمشي ليها، وين مدينة تمشي ليها، يعني كتكون عندك واحد النظرة شاملة على داكشي اللي باغي ديرو. ايوا السين بالنسبة لي انا صافي دوزنا année préparatoire الحماق البلباله، كنا من صحاب جداد بزاف ديال الجنسيات. الاول ديال العام ديال اللغة حتى دازت شي 4 شهور، جلست مع راسي وفكرت مزيان زعما شنو الحاجة اللي نقدر نديرها. ايوا جلست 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 جلست، من computer science، سمعني، من computer science بدلت لي النظرة نتاعي 360 درجه. قلت ما غاديش نقرا computer science، انا انسان اللي ما يمكنش يقرا لك داكشي. علاش؟ حيت شفت شنو les points positifs نتاعي و les points négatifs نتاعي. انا انسان ما بقاش باغي يقرا، المهم باش ما اسبيرتي شي واحد، المهم علينا. en général لقيت راسي بلا غادي نقرا business administration. علاش؟ حيت شي حاجة اللي passionné بها واللي عارف راسي باللي غادي نكون excellent فيها، باللي غادي نعطي فيها، فهمتي plan. صر ملي درت زعما computer science غنكون داير داكشي غير حفاظه وداكشي. انا بغيت نكمل القراية وبغيت ندير شي حاجة اللي كنبغيها. ما علينا، صافي نعرف دابا التخصص اللي باغي نديرو والتخصص اللي غادي نكمل فيه 4 سنين ديالي. هذا القرار هذا خصني نكون متاكد منه 100%، وانا في ديك الوقيته كنت متاكد منه 100%، حتى دابا متاكد منه 100%. دابا خاص الوقيته اللي خاصني ندفع فيها الجامعة جديدة، يا اما ندفع فيها ديك الجامعة اللي فيها انايا mais ما بقاش كيعطيو les bourses، mais خصني نشوف شي choix واحد اخر اللي ماشي مع داكشي اللي باغي انايا. بديت كنقلب نقلب نقلب نقلب، لقيت بلا province ديال غواندونغ بلاصة ديال التجاره. والمشكل الاخر اللي كاين هي بين هاد ال province هذا فيه des universités اللي قلال قليل فيه كيعطيو les bourses وغاليه. وانا صافي تماك من عرفت بلا البلاصة اللي باغي نمشي ليها درت défaut، درت défaut، ما كذبش عليكم، درت défaut. هي تسنطحت بزاف، تسنطحت بزاف، درت défaut، ماشي défaut at the same time. المهم واللي هو كونتاكتيت مكتب ديال توجيه وقلت لهم بلا شوفوا لي غير في هاد ال province هذا، ما تشوفوا شي بلاصة واحدة اخرى. انا كقلت لهم كل مرة كيقولوا لي ها هما les offres اللي كاينين، ها انت تقد تجيب bourse في هذه في ال université، تجيب bourse في هذه. انا قلت لهم لا، شوفوا لي في هذيك ال province université كيف ما كانت، حيت الهم ديالي ماشي هو ديك ال ranking. اخر حاجة كانت الهم ديالي هي ال ranking. علاش؟ plan ديال ال ranking غير question ديال ال marketing وصافي. وانا كنشوف غير كنت تكون université اللي مزيانه، université ادارة زوينه، مدينة رخيصه، المهم بحال العوامل، ال dormi يكون زوين. انا هادو هما العوامل باش كنشوف université زوينة ماشي زوينه. اما ال ranking يعني اخر حاجة كنشوفها، باش ما نكذبوش على الله. علاش؟ دابا يجي شي واحد يقول لك شوف، خصك ضروري تكون université تكون مرانكيه مزيان والله لا لا والتريري وا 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 وا، ياك؟ سمعني، تسولو سؤال واحد، تقول له سيدي ياك تقول انت ال ranking مهم، تقول له شنو هي الحاجة اللي كتخلي université مرانكي على université واحدة اخرى؟ عطيني les caractéristiques اللي كيخلي université مرانكي على université. يبقى يقول لك القراية زوينه، ال dormi زوين. لا، ماشي داكشي اللي كيرانكي université على université. الحاجة اللي كنسرانكي هي البحوث العلميه. واش بالنسبة للبحوث العلميه؟ ماشي بالنسبة للناس الماستر، حتى داكشي بحوث علمية نتاعي. بالنسبة للماستر متفق. متفق معاك، خصك تختار زعما شي université تكون مرانكيه مزيان. وبالنسبة لل bachelor don't need، غير خصك تكون université زوينة من الداخل، الادارة تعامل مزيان، dorm زوين، المدينة زوينة حتى هي. المهم هادو هما العوامل انا بالنسبة لي اللي كنشوفهم. واهم حاجة هي يكون بحال الادارة كتعامل مزيان وكيخليوك la bourse واللعيبة داكشي كامل. المهم ما علينا. ايوا يا سيدي، انا قلت لهم شوفوا لي في ذاك ال province هذاك اللي ما كاينش. هذاك ال province راه ما كاين والو، صافي ما كاين والو، بت نبت تماك. قلت لهم ما كانش، ندير عام واحد اخر اللغة، تنجمع الفلوس وندفع بلا منحه بلا والو، خلصها كلها من جيبي. ايوا صافي يا سيدي، جا شهر 4 هما يكونتاكتيوني توجيه، قالوا لي بلال شوف، راه شفنا لك واحد من احسن les universités كاينين في الشينوا ولا دفعنا لك ليها. قلت والي يا صاحبي، قلت شو لي في هذاك ال province هذاك؟ قالوا لي شفنا لك في هذاك ال province هذا. قلت والي. المهم فرحت بزاف واللعيبات صحابني، صافي جاني القبول 100%. انا انسان فرحان، هاد الزهر كامل جا عندي انا، من واحد ما مسوقش كاع ال ranking، ما مسوق حتى شي حاجه، لواحدة من احسن الجامعات اللي في الشينوا، زعما في ال ranking واحدة من اكثر الجامعات اللي مرانكين هني في الشينوا. قلت والي، واش هاد الزهر كامل عندي انايا؟ فهمتيني؟ لا فرحه لا فرحه لا فرحه، بقيت فرحان حتى قالوا لي بالله راك تريفيزيتي. والو، هذيك ال province هذيك ما فيهم des universités بزاف، مزيره مزير اصلا. المدن الاخرين كاين بزاف اللي كيعطيو les bourses وكاين بزاف اللي مزيانين وداك الشيء، mais انا اللي بقيت نصنطح في هذا ال province هذا. قالوا لي راك جاك ال refus. بزاف ديال الدراري كنعرفوهم حتى هما اللي دفعوا نفس الجامعة حتى هما جاهم ال refus. وصافي وكعينا وكعيت كعيت كعيت واحد اقصى درجه. والمشكل اللي كاين هو كانوا تيجي كيقولوا لي دفعوا لك des universités وحدين اخرين، دفعوا لك des universités وحدين اخرين، دفعوا لك. لا، قلت لي ملي ما كاينش في ال province هذا ما تشوفوا لي حتى شي بلاصة واحدة اخرى. ايوا صافي، حتى جا شهر 6 ما عندي لا admission لا قبول لا والو والو، ما عندي والو ما عندي والو. وهذيك الوقيته راه بزاف ديال صحابي خارجين من l'admission، كاين اللي دافع على ال GW. انايا اللي كنصح بنادم باش يجي الشينوا، انا براسي ما عنديش القبول. ايوا يا سيدي، بقيت مسنطح عاوتاني، قلت لهم غير زيدوا شوفوا ليا، وكنت هاز risque كبير. شي شهر وانا كنتسنى، وصراحة حتى في ديك الوقيته راه تشوفني راه نتفليبا، والله كنت غادي نتفليب، حق الله الا كنت غادي نتفليبا. توجي كيقولوا لي ها نشوفوا لك الجامعة هذه راه غادي تجيك bourse فيها، ها تجيك bourse فيها، ها انت تشوف الجامعة هذه، هذه زوينه، هذه زوينه، هذه زوينه. صافي، انا بقيت قلت ما طلعش ما طلعش، زيد بقى مسنطح. والله الا كنمشي واحد الحقليه ما مزياناش، والله ما مزيان. بقيت مسنطح حتى شهر 7، حتى ما بقاش التسجيل، تقريبا بزاف ديال الجامعات سدوا. هما يكونتاكتيوني عاوتاني توجيه وهما يقولوا لي بلا شي ديك الجامعة اللي كنا دفعنا لكم ما تقبلتيش فيها، راه عاودنا دفعنا لك ودابا خاصك غير ندوز الامتحان فيها. قلت والي يا صاحبي. وتماك عرفت بالله، شوف توجيه وقفوا معايا وقفه ديال الرجال، راه vraiment راه حمقتوهم، حيت كنعطيهم شي caractéristiques اللي صعاب، خصوصا بالنسبة لل province هذا صعيب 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 بزاف. ايوا صافي، هما يقولوا لي بلال راه صافي باقي لك دابا الامتحان دوزو، اسمعني، بقى لك الامتحان ودوزو، وهذاك الامتحان هو اللي غادي يحدد لك اين bourse غادي تجيك، واش غادي تقبل وما غاديش تقبل. قلت صافي، بعد من جاوبوني بعدا هذه اهم حاجه. ايوا صافي، الجامعة صيفطات لي واحد l'application دخلها وصيفطات لي الكود نتاعي اللي باش ندوز به الامتحان. اول امتحان عطاوني هو خصني ندوز في ال maths، وانا ال maths ما خدموش هذه شي عام الصرف ما خدموش، ولكن كنت عارف بلي راني مبازي فيه حيت كنت كنقرا مزيان في الباك. صافي، انا داخل الامتحان، هو يوقع لي مشكل ديال VPN، ما بغاش يخدم لي داكشي. دخلت باش ندوز الامتحان وما يطلعوا لي تماك erreur، بلال وهي ما خدامني بسبب ال VPN. وتماك كنت غادي نحماق، كنت غادي نتفركع غادي نتفركع غادي نتفركع. عرفتي كيفاش؟ العذاب والعذاب والعذاب. جاتني فرصة ثانية باش نعوض داكشي القديم وما يقول لي erreur، صافي راك دوزتي امتحان وطلعت في système راني دوزت، وانا ما دوزتش وما جاوبت على حتى شي سؤال. واه، وتماك عرفت بلا اش غادي نقول لك، زهري منحوس. وهنا خصك تعرف مزيان ان VPN خصك تخدم به، حيتاش راه غادي يحنزرك غادي يحنزرك. المهم انا شخصيا خدام ب NP VPN، دابا خدام به واعر واعر مجهد مجهد، هو اللي خدام به واعر لاقصى درجه، سميتو فينيبيا، مقادينو مغاربة خصيصا المغاربه. VPN vraiment واعر، يعني دابا انت في الشينوا ولا انا ويجي شينوا، حط لكم lien ديالو في description، سير كونتاكتيو باش تاخذوا. ناري بديت التوجيه عاوتاني، قلت لهم شنو قال لي شنو قال لي، وكانوا غادي تفليبيو معايا، وناري كانوا غادي تفليبيو معايا. المهم مستريسين وانا مستريسي وكلشي مستريسي. قالوا لي بلال نشوفك جامعه واحدة اخرى، حيت كانوا باقيين واحد الجامعات اللي يمكن يدفع اليوم ومزيانين هما مزيانين. قلت لهم لا، قلت لهم لا باش عارفين انا عندي شي vice في دماغي ماشي هو هذاك. قلت لهم لا، ملي ما كانش تماك راه ما صافي صافي. قلت لهم شوفوا لي تماك واخا تكون جامعه مكلاسيه 160,000. هما يقولوا لي بلال بقى لك حل واحد، شنو هو؟ هو غادي تصيفط لهم ايميل تقول لهم شنو وقع لك، وهذا الاحتمال احتمال قليل زعما باش يجاوب. قلت صافي ماشي مشكل. صافي عطاني الايميل ديالهم، مشيت لل ChatGPT شرحت لي شنو وقع ليا وكتب لي email professionnel. وصافي انايا خديت داك ال message وكنت في دماغي بلا صافي راه ترفوزيت وصافي la fin de carrière، fin de carrière، نبقى chômage، خلي على الله وصافي. ايوا صافي، صيفطتو، طليت العشاء ونعست نيشان، ما درت حتى شي حاجه، مشيت نعس. وانا فايق في الصباح ديرها وشعل التليفون ونلقى واحد ال notification ديال l'université مصيفطه لي message، قالوا لي OK يمكنك تعاود. قلت ها، قلت ما يمكنش، عطوا لي كود جديد دوز فيه. ايوا صافي، حليت المشكل ديال VPN وانا ندخل الامتحان، وانا اش غادي نقول لك، نجحت، والله الا نجحت فيه، الحمد لله وشكر الله. نجحت في واحدة من احسن الجامعات اللي في الشينوا وجاتني فيها bourse 80%. كاين ما كتسمع، جاتني فيها bourse 80% والحمد لله والشكر لله. اش غادي نقول لك، المهم هذه l'histoire نتاعي علاش غابر وداك الشيء كامل، وان شاء الله باذن الله غادي نبارطاجي معاكم ال lifestyle ديال الطالب المغربي كيقراني في الشينوا، وغادي نعطيكم les détails داك الشيء كامل اللي كاين هنايا في هذا الفيديو. اللي تستافد من حاجة واحدة هي ما تسنطحش بزاف، حتى تتسنطح حتى تقد توقع لك نفس الحاجة اللي انت انا وقعت لي معجزه، باش ما نكذبش عليك، وقعت لي معجزه باش تقبلت. ما تسنطحش بزاف وصافي، شي اللي كاين. واش غادي نقول لك، اش غادي نقول لك، اش غادي نقول لك، دابا عرفتي فين جالس؟ شوف فين جالس، بلاتي بلاتي بلاتي. جالس في الدروج، والله الا جالس في الدروج كنصور لكم. علاش؟ صورت واحد الفيديو البارح وما تصورليش مزيان وعكس، والله الا عكس. ودابا صافي راني صورت هنايا في ال bibliothèque université. وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله غادي يكون tour في هذه الجامعة ديالي اللي كنقرا فيها، حيتاش والله الا خيالية هي. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. الا عجبك الفيديو ولا تعلمتي منه غير شي حاجة اللي قليله ولا شي حاجة اللي صغيرة ولا كاع ما استفدتي منه، بغيت منك حاجة وحده، ما دير لي لا like abonner لا والو. ما بغيتش هادشي. انا شخصيا ما نقول لك ما بغيتش، ما بغيتهمش اخويا، ما بغيتهمش. بغيت منك حاجة وحده، هي تسلمي على مولين الدار، قول لهم بلا كيبغيكم كيموت عليكم. هادشي اللي كاين، تشاو.